بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنشرح عندنا مثلا بتحصل مشاكل في كارتات الصوت بتاعة الجهاز بيعمل مشكلة في الصوت ان هو بيقطع صوت، فبنلاقي معظم الاعطال دي بتبقى ما بتتعملش، يعني بتبقى صعبة انها تتعمل من الكارتة نفسها. بتبقى ايسيات مطبوعة وكده وكبيرة مش موجودة زي كده حضراتكم. فاحنا في كارتة بتتباع في السوق، كارتة كويسة وان انا اقدر اوصلها بسهولة، اللي هي الكارتة دي حضرتك، اللي هي الكارتة اللي هي بتشتغل بالخمسة فولت دي، ان انا بقدر استغلها واوصلها على الجهاز. النهاردة هنعرف طريقة شرح توصيل الكارتة بكل خطواتها كده، واحدة واحدة مع بعضينا. طبعا الكارتة بتاخد 5 فولت من البوردة نفسها، من الميني بورد بتاعت الشاشة، وبتاخد اللي هو داخل الصوت معايا اللي هو الان اوديو. الان اوديو انا عندي في اماكن بتبقى في الجهاز حيه، بتبقى في الكارت حيه، يعني ما بيبقاش الجهاز قطع ككل. يعني عندي مثلا الجزء اللي هو بتاع الهيدفون ده بيبقى عادة، بيبقى لما بتحصل مشكلة في الصوت ده بيبقى عليه صوت. يعني في أغلبية الأعطال دي اللي هو الهيدفون ده بيبقى عليه صوت، فأنا هاخد من عليه النقط الحية اللي هي بتاعة الصوت، اللي هي هتغذي لي حضرتك الكارتة دي. طبعا احنا عودناكم في قناتنا، قناة ابتكارات وكل حاجات جديدة، واللي هي الصيانة كده للجماعة اللي هم الفنيين، بنسهل المواضيع اللي هي توصيل الكارتة وازاي يوصل الكارتة وبتاع. فطبعا دي طرق بسيطة وفي نفس الوقت بتنجز، انها بتحل لي مشكلة شاشة. يعني دي شاشة 32 حضرتك، دي شاشة 32 سامسونج. فطبعا احنا هنشوف مع بعضينا بعد ما اروح خطوه خطوه كده، هنخلص خطوه خطوه. احنا هنحضر اسلاكنا ونحضر حاجاتنا ونوري لحضراتكم كده ازاي هناخد التغذيه. طبعا باخد التغذيه من جوه الميني بورد نفسه، من مكان يكون فيه التغذيه اللي هي بعد الستاند باي، يعني بعد ما بطلع الجهاز برضو بتكون قريبه لاماكن الصوت. ما تزيدش طبعا عن 5 فولت التغذيه بتاعتها. هنوصلها وخطوه خطوه مع بعضينا كده. هنشرح لحضراتكم طرق التوصيل بتاعت الكارتة دي، وإن شاء الله تنال إعجابكم وتبقى حاجة تعليمية كويسة، ونبتدي نعرف إزاي نوصل الكارتة. شكرا. كده طبعا وصلت لحضرتك زي ما أنت شايف كده، وصلت الاتنين سماعتين أهي من على مكان الأوت والال والآر. الكارتة فيها أوت وإن وفيها الفولت. طبعا أنا هاخد الإيه الآر دي بتاعه، الآر ده على الماينس أهو. تمام. هحاول اخد الكهرباء بتاعتي باللون اللي هو البرتقاني عشان يبقى مميز معايا اهو. كده انا خدت الكهرباء والارض بتوعي. تمام. معايا بقى الان، واهم مرحله اللي هو موضوع الان ده انا عندي الجاك ده. لو هبص تحت كده، لو هحل بالراحه الكارته، نجيب مفك كده بالراحه. الميني بورد بتاعتي طبعا دي عشان اقدر احدد نقاطي هنا. معايا كده اهي ال وار تحت هنا، الارض ارض. طبعا ده بيبقى ايه بتاعك اهو. ده المرحلة دي مهمة جدا، لأن ده الإن، ده مدخل الصوت بتاعي، دخل الصوت اللي هو البرو إن. طبعا أنا إيه على الأبو بتاعي كده، أحدد ده الأرض.
الارض بتاعهم، وده المدخلين الاتنين صوت، دول مهمين جدا. واحد اهو وواحد اهو، تمام. دول اللي انا بايه، النقاط دي اللي انا بوصل عليها داخل الصوت بتاعي. ايوه حضرتك خد لك 3 نقط من المكان الحي من هنا. لو حضرتك عايز تحددهم اكتر ممكن تحددهم بسماعه ووكمان. سماعه ووكمان تكون طبعا عريانه، بحط كده بعرف الشمال واليمين عن طريق السماعتين. لو انا عايز اختصر الوقت بعرف الشمال واليمين عن طريق السماعتين بالبازر بتاعي بالافو، يعني كده ما بين هنا وما بين هنا، ان انا احدد ال3 نقط. طبعا انا عملت اللي هو الازرق ارض، والاثنين شمال ويمين، قناه شمال وقناه يمين، اللي هما ايه، جنب شمال وجنب يمين يعني. طبعا بقى كده بايه، بحاول اقصر كده عشان خاطر ايه، يعني ما اطولش قوي، خلي على نظافه كده اهي، تمام. باخد طرف. طبعا ده الارض الازرق، الارض معايا زي ما حضرتك ايه، زي ما حضرتك شايف كده اهو. بجهزه كده اهو، الشمال واليمين هما اللونين التانيين، انا عشان ابقى محدد بس الواني اهو. ظبطهم طبعا بالقصدير بتاعي. موضوع احترافي وباختصار، يعني بيختصر معانا ليله طويله من الجهاز، اصلا كان قاطع صوت، فانا بختصر موضوع الصوت ده. الكارته دي حضرتك زي ما انت شايف كارته رخيصه طبعا، انا ببتدي ايه اركبها، بعوض بيها موضوع الصوت بتاعي. يعني كده يبقى انا باخد برضو صوت الجهاز الطبيعي تمام، صوت كويس نقي عالي، بيعلي ويوطي معايا الليفل بتاع الصوت، السكيل بتاع الصوت شغال معايا، مفيش اي مشكله. ودي طبعا للجماعه اللي هم الفنيين اللي بتبقى عنده مشكلة صوت في الشاشة، وبيضطر طبعا يوسع، بيغير كارتة اللي هي الميني بورد. الموضوع طبعا كبير، فاحنا ايه بنبسط الموضوع اهو زي ما حضرتك شايف، وبنعمل حاجة ايه، حاجة كويسة. تبقى برضو ايه يعني، تبقى شغالة وبكفاءة كويسة وبكفاءة عالية، وناخد نفس صوت الجهاز، بدل ما في ناس بتوصل صب على الريسيفر او الكلام ده. طبعا احنا بناخد صوت الجهاز الطبيعي، هو بيشتغل عن طريق المداخل معايا. انا شغلت الهاي ديفينيشن هيشتغل، شغلت الاوديو والفيديو هيشتغل، اي مدخل بقى من المداخل هشغله هيشتغل معايا. طبعا انا ال ار عندي اللي هو الارضي في ال والار، عندي تقريبا النص ار وال، في النص ارضي اهو. خد الارضي بتاعتي ده اللي هو ايه، طبعا ده الاوت اللي هي السماعات، ده الان حاطط لي في النص اللي هو الارضي اهو. بص بلحمه، وبعد كده ال والار اللي هما الشمال واليمين، ده الشمال اهو واليمين اهو. طبعا في الاخر هنشوف ازاي هنثبتها الكارتة مكان كويس، ونعمل لها دبل فيس وعازل كويس عشان ما تبقاش عليها شوشرة او حاجة، وما تلطش معايا في اي مشكلة، ما تعمليش مشكلة في البوردة. تمام كده، اهي كده احنا ايه وصلنا الكارتة. كده فاضل لنا الكهرباء بتاعتها اللي هما ال5 فولت. طبعا انا بحدد النقطة الاول اللي انا هاخد منها الكهرباء بتاعتي كده، تمام. طبعا احنا خدناها 5 فولت من اقرب مكان، كل حاجة صوركم ما يبقاش فيها اي مشكلة. طبعا زي ما حضرتك شايف الصوت كده وفي كل واصل نظرة وتمام، بتتعلقي بيه وصورة أكتر. تمام اهي. طفلك هو أجمل قصة حب يبقى بتعيشها، كده معايا صوت وصورة وبتبدأيها تمام اهو، معاه من قبل ما مفيش تشوفيه، اي وفي مشكلة كل خطوة تمام. حبك بيكبر. هيرو بيبي 3 نيوترا ادي الكارتة ديفنس اهي بيقوي مناعته الطبيعية وصلها وبينمي ذكائه كله مع الاول. راحة طبعا أفضل للجهاز احنا الهضمي. هيرو بيبي 3 وصلنا نيوترا ديفنس الان أجمل مكانه قصة حب. ال وار تمام. زي ما حضرتك شايف كده هتشتغل معانا في كل المداخل هاي ديفينيشن. مش جاي احكي عن بدايتي وعن حياتي كده زي ما وقصتي حضرتك وازاي شايف. وصلت للنجاح وازاي حققت شهرتي. كل واحد فيكم نجح ارجو انكم والحقيقه استفدتوا بحلقتنا النهارده، او لانها تتحكي. يومي بادي شكله هادي بس وتكون حلقه مفيده، ونكون كله موجود عملنا على الواتش، حاجه يقدروا يتفرجوا عليه في أي حضراتكم وقت وعلى أي جهاز. تمام. يعني دراما وكده احنا عملنا عيب صوت في شاشه سامسونج زي ما حضرتك شايف كده. واتش
تخليش حد اتصالات بكارت الصوت. كارت الصوت دي ممكن اجيبها من عند عبد النبي او من عند اي حد من بتوع قطع الغيار. كارت الصوت صغيره زي ما حضرتك شايف كده. طبعا احنا هنوضب اسلاكنا دي كلها وهنظبطها بحيث ان هي تبقى في مكانها الطبيعي يعني. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ارجو ان تكونوا استفدتوا حضراتكم معايا.